السلام عليكم l'équipe. اليوم كنت حاب ندير une vidéo على tirage au sort تاع la Ligue des champions. Bon، ومن بعد كيما يقول لك information oblige، فرنسا وخرجت فرنسا كالعاده. على بالك، je pense que راكم سمعتوا في les informations كلشي باللي فرنسا، en France، la Ligue 1، la Ligue 2 تفاهموا باه ما يخلوش les joueurs يروحوا hors France، تما les sélections تاعهم، parce que كاين les qualifications partout في le monde. Bon، c'était كاين يقول لك c'est visé pour l'Afrique، ce qui est juste بزاف تما، parce que فرنسا par l'histoire وكلشي، les joueurs، معظم les joueurs تما اللي عندها c'est des Africains. Bon، ما ندخلوش في l'histoire، la majorité. Alors منعت عليهم، mais ماشي غير هما، كاين d'autres joueurs تما كيما يقول لك latinos ولا هما. واش داروا فرنسا؟ واش قالت؟ Les joueurs اللي يلعبوا hors Union، اللي عندهم des matchs avec leur sélection hors Union européenne، ما يروحوش. Jusqu'à maintenant ننجمو نقولو peut-être c'est normal، معليش حنا وهادي كلشي. بصح كي تلحق hors، زعما كيما تلحق زعما sauf l'équipe de France، معليش تما l'équipe de France مسموح لها، parce que راح تلعب في الازربيجان وقيلا c'est pas l'Union européenne. تما Didier Deschamps عنده الحق باه يدي les joueurs تاوعو، تما ما هما مضمونين. بصح les autres sélections مساكن non. Toujours فرنسا toujours هكاك. D'ailleurs كي تشوفوا ممفيس ديباي دار الصباح دار un interview وين ما كان منارفي، بدا يهضر وبدا ال racisme ال racisme. Bon، je pense que كان شويه سخون هذيك، parce que voilà عنده une sélection la hollandaise تاعو راح تلعب وقيلا مع la Turquie، وقالوا له non ما تروحش. ومن بعد دار un tweet اللي قال j'aimerais bien que يديروا تما la fédération française دير une exception، parce que راني حاب نلعب مع بلادي وتما je représente des matchs، c'est pour la qualification، que je trouve que c'est normal. الا تمنعوا على كاع الناس ولا ما ومنها فرنسا، ولا تسمحوا لفرنسا تسمحوا لكاع الناس، ce qui est juste. Bon، en France c'est toujours هكا. كي داير العام اللي فات كي تشوفوا وقع فيها الكوفيد، نحبسوا ال championnat، حبسوا c'était le seul pays اللي حبس ال championnat، اللي كان premier ولا champion. هذيك الاخرين كاع حبسوا ومن بعد عاودوا كملوا. مع la fin صابوا رواحهم شويه عيانين فرنسا في هذيك la décision. ودركا هم خرجوا لهم خرجه من الكسر. تما les équipes africaines، les qualifications وكاع اللي تاكلين باه يكاليفيو، بالك عندهم هاد les matchs ساهلين ولا يحتاجوا les joueurs تاعهم، كلاهم بوبي. جميل الله، جميل الله. حنا مزيه ال boss كالعاده، كي نقول لكم le boss بالماضي، ها déjà رانا qualifiés، déjà رانا qualifiés. Est-ce qu'il pourra من بعد يدخل تما يجيب des joueurs يسييهم ولا ما على باليش، mais déjà رانا qualifiés. Mais باه تشوفوا هاد l'entraîneur sélectionneur تاعنا normalement يقعد à vie والله. Déjà رانا qualifiés. Mais bon، غير برك حبيت نقول لكم على تما deux poids deux mesures تاع فرنسا. الناس لا لا، بصح l'équipe تاعهم معليش تروح. واش الثاني نهضر الثاني على la Ligue des champions. J'espère que ما نسيت والو، الا تفكرت نعاود نقول لكم بعد. La Ligue des champions خاوتي، دا tirage au sort اليوم: الريال مع ليفربول، سيتي مع دورتموند، البايرن مع البي اس جي، بورتو مع تشيلسي. نديرها vite fait. Alors les الريال ليفربول، كي تشوفوا في le papier خاوتي، on peut dire que c'est une finale à la Ligue des Champions. Real 11 ولا 12 Ligue des Champions, Liverpool 5. Bon صح، ليفربول ما في championnat ما مش ملاح، الريال تاني ماشي اللي قال هكذاك. Mais la Ligue des champions خاوتي c'est ماشي championnat. ليفربول انا نجم نقول لكم صح ما مش ملاح في ال championnat، mais la Ligue des champions يمدوا كلش. هذا c'est un très beau match. Deuxième match، بايرن بي اس جي، la finale تاع la Ligue des champions اللي فاتت، la revanche. Mais bon، البايرن c'est البايرن، ما تما c'est très belle affiche تاني. Troisième match، واش نقولوا؟ بورتو تشيلسي. كان يقول لك بالك بورتو شويه par rapport تشيلسي ولا ما كان والو، لا ربحوا ال tour précédent la Juve. وبورتو peut-être en tant qu'Algérien، numéro 8 براهيمي ماجر، ما على بالناش. حصل voilà، c'est deux très bons matchs. Surtout que City مع دورتموند تاني ما تقولوش با زعما دورتموند c'est un outsider ولا عندهم هذاك Terminator تاعهم هذاك هالاند يا خاوتي. Mais bon, ان شاء الله هاد الخطره j'espère que نشوفو محرز يدير حاجه مع l'équipe تاعو. J'ai même pas eu le temps de voir تاع l'Europa League الا داروا ولا ما داروش, surtout مع هذيك la décision تاع فرنسا اللي معليش les équipes ما يلعبوش بصح l'équipe تاعي تروح معليش l'Azerbaïdjan. نشوفوا الحكايه وين توصل. خاوتي تهلاو في رواحكم. غدوه كاين ايفرتون سيتي بالك مور الماتش ندير لكم الفيديو الى لعب الشيخ. تهلاو السلام عليكم.